بنرحب فيكم بفقرة جديدة هلا أنا وزميلتي سارة، وخاصة بالصحة العامة، لأنه اليوم عم نقدم حل لكل الأشخاص اللي بيعانوا من مشكلة الشخير، وهي يعني مواجهة تقريبا بكل بيت. أكيد. هاي المشكلة كتير كبيرة، لأنه اليوم عم نقدم لكم الحل المناسب واللي هي أداة زي كوايت. زي كوايت هي حل مناسب لكل الأشخاص اللي عندهم مشكلة الشخير، منشأها هو الاهتزاز بالبلعوم أو بمجرى البلعوم، فهي حل لكل الأشخاص، ووصلت نسبة نجاح على الأشخاص اللي استخدموها 98 ل 99%. خلينا سارة أنا وأنت والمشاهدين نتعرف أكثر على أسباب الشخير وشو الحل اللي بتعطينا إياه زي كوايت. الشخير مشكلة تواجه العديد من الأشخاص، ومن أسبابها السمنة، أعراض البرد، النوم بطريقة غير صحية، التعب والإرهاق، تناول وجبات دسمة قبل النوم. الحل هو مع أداة زي كوايت. يعود الشخير إلى اهتزاز الأنسجة الموجودة في البلعوم. مع أداة زي كوايت تقوم بدفع الفك السفلي بصورة طبيعية إلى الأمام وبطريقة غير مؤلمة، مما يساعد بتوسيع المجرى الهوائي في البلعوم ومنع اهتزاز الأنسجة الموجودة فيها. مثل ما شفنا هيدي الأسباب أكيد كل شخص منا بيواجه هيدي المشكلة، ولكن اليوم مع زي كوايت حلها هو كتير مضمون. زي كوايت عم بتقدم لنا مثل ما عم بتشوفوا أداتين، هيدول الأداتين بيساعدونا لحتى نتخلص من مشكلة الشخير تماما. ننام نومة كتير مريحة وننيم الأشخاص اللي حدنا كمان نومة كتير مريحة. نحن اليوم عم نحكي على هيدي الأداة اللي هي معمولة من مادة جدا ناعمة جدا مرنة، وهي بتتناسب مع 97% من مقاس مختلف من الفك وحتى من التم. والماده اللي هن مستخدمينها او الاداه كلها من زي كوايت هي مرخص لها من قبل هيئه الغذاء والدواء، فهي ماده غير سامه، ما لها رائحه ابدا، ما بتطلع ريحه، وما لها طعمه لحتى تزعجنا نحن وبالليل حاطينها بتمنا. مثل ما ذكرتي، لانه الشخير مشكله مو بس تزعجنا، بتزعج اللي حوالينا، أكيد. يعني هو اللي بيشخروا ما بيتضايقوا بس اللي حواليهم. اذا حبيتوا انكم تحصلوا عليها وانتم بتعانوا من هالمشكله، ففيكم تحصلوا عليها مثل ما انكم شايفين. نحن عندنا مجرد ما تطلبوها رح تحصلوا على زي كوايت اللي بتيجي بمقاسين، المقاس الكبير والمقاس الصغير، وايضا العلبه المخصصه لهم لتحتفظوا فيها وما يجيها اي جراثيم او اوساخ. اذا حبيتي تحصلوا على هالمجموعه فرقمها مثل ما شايفين 541160، وسعرها جدا كتير حلو بفرصه الاسبوع $63 بس. لكل الاشخاص هلا اللي عم يتساءلوا كيف هيدي الاداه زي كوايت بتقدر تحل لنا هيدي المشكله، خلونا نشوف نحن وياكم كيف هيك بدنا نستعرض المشكله اللي ذكرتها سماح ببدايه الفقره. بدايه من شو بتجي مشكله الشخير؟ هون عم نشوف مثل ما قلتي مجرى البلعوم، لما بيكون في عنا هيدا الضيقان بهيدا المجرى، الانسجه بتعمل اهتزاز مما بتسبب صوت الشخير. مجرد ما نحط الاداه بتدفع الفك الامامي السفلي للامام من دون اي الم، وبهالطريقه المجرى بيكون عنا اوسع بفوت الهواء بطريقه كثير سليمه. بهالطريقه بنتخلص من مشكله الصوت اللي عم يطلع من الانسجه اللي موجوده بالبلعوم. يعني حل كثير مثالي. نحن عم نحكي حل بدون ما نلجأ للعمليات الجراحيه او حتى لنزعج اللي حوالينا، بحل بكثير سهل مع اداة جدا عمليه مثل ما شايفين هون. مثل ما ذكرتي ببدايه الحلقه انه هي مصنعه من مواد كثير صحيه، مصرح منها باستخدام يعني بهيئه الغذاء والدواء الامريكيه اللي هي ما بيدخلها اي ماده سامه. كمان الحلو فيها انه هي ابدا ما لها لا ريحه ولا طعمه، يعني هذا الشيء كثير مهم انه ما تحطيها ما بتتضايقي من ريحتها او حتى لها طعم. وايضا الحلو فيها الاحجام اللي جايه معنا هون، هي بتناسب 97% من احجام الفك اللي عند الاشخاص الموجود بمنطقه الشرق الاوسط. نحن عم نقدم اداتين بتجي لكم، عندنا حجم شوي كبير وعندنا الحجم الاصغر لحتى تتناسب مثل ما ذكرت سماح مع احجام مختلفه. الحلو اللي ذكرته كمان سماح انه الماتيريال اللي موجوده معنا هي ماتيريال كثير مرنه وطريه. شو هدف انها تكون هيدي الماده كثير طريه؟ رح فرجيكم انا هون لما نحن بدنا نحطها بالتم كيفيه وضعها. كل اللي علينا نعمله بناخذ نحن القطعه بنوضعها على الفك اللي موجود من تحت وبنوضعها على الفك اللي من فوق، وبهيدي الطريقه بتنحط على التم.
وهون هيدي الماده لانها هي مرنه شو بتعمل؟ بتسهل حركه التم، فبتصير الشخص بيقدر يحرك تمه بطريقه كثير سهله، وايضا بيقدر التنفس يكون كثير هين. بتعرفي لما بنحط نحن اشياء بتمنا بيصعب علينا الكلام، ولكن هيدي الماده مثبته علميا انه نحن بمجرد ما نحطها على الاسنان او بمجرد ما نحطها على فكنا بنقدر نحن نحكي بطريقه كثير سهله، بنقدر حتى نشرب المي، مرنه ما بتسبب ابدا اي انزعاج لنا، وبيقدر الشخص يتنفس بطريقه كمان مريحه سواء كان متعود يتنفس من التم او حتى من الانف. وبعدين الراحه يعني مدروسه وفي كثير اشخاص جربوها، الراحه للشخص وكمان اكثر للي حده، يعني ببطل هيك بيسمع الشخير كل الليل. مزبوط. انا كمان اللي عاجبني حتى البوكس اللي جايه معه لتحافظي فيها على الجهاز الموجود معنا او الاداه، هي زي كوايت، كثير حلو كثير عملي، لانه انت احيانا بتشيليها بتحطيها باي مكان يمكن تلقط جراثيم او اوساخ، فهي كثير حلو. الحلو اكثر من هيك هي طريقه تنظيفها، طريقه تنظيفها كثير سهله، بمجرد ما نحط ماء فاتره وشويه صابون بنحطها عليها فبتنضف، مانك مضطره ابدا انك او مضطر انك تحط لها مي عم تغلي، لانه المي السخنه كثير او اللي عم تغلي فهي بتاذي الماتيريال الموجوده معنا هون، وحتى معجون الاسنان، فالمفضل انه تستخدموا ماء فاتر مع صابون عادي وبتحصلوا على نظافتها. كمان هون حنشوف كيف طريقه هيك طريقه مثل ما قلتي حفظها قد ايه كثير حلو، قد ايه كمان العلبه اللي موجوده معنا كثير مرتبه، بنقدر نحن نحطها بهيدي الطريقه ونحط القطعه الثانيه وكمان نسكرها. يعني كل شخص مننا سماح بحاجه هيك انه عن جد يحصل على نوم يكون كثير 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 مريح، يحصل هيك على راحه كمان اثناء النوم ويريح الاشخاص اللي حده. يعني حل مثل ما ذكرت سماح. عم تاشر علي انا ما بشخر، على فكره ما بشخر، مزبوط تذكر بس ثاقبت. وكمان الحلو انه الماده اللي موجوده معنا هي ماده جدا لينه، وهي ايضا مثبته ومرخص لها من الاف دي اي كليرد، فهيدا الشغله الحلوه اللي دائما نحن بننصح فيها كل الاشخاص انه يلجأوا للحلول اللي بتكون كثير مضمونه. هيدي الاداه بنرجع بنذكركم لكل الاشخاص اللي بيعانوا من اهتزاز بالانسجه اللي موجوده بالبلعوم، فمجرد ما يتم هيدا الاهتزاز اللي موجود وهون حنشوفه عم نشوفه، هي الاهتزاز بالمنطقه الموجوده بالبلعوم بتطلع صوت اثناء النوم، هذا الشيء مشكله بتواجه كل شخص. مع جهاز زي كوايت اللي عم نشوفه هو بيساعد بعمليه التنفس انه تكون كثير راكزه، وايضا بيفتح شوي من الفك ليساعد انه يكون مجرى التنفس كثير قوي، وهذا الشيء بيخفي الصوت تماما، وهذا هو التقنيه او التكنيك اللي بتمشي فيه زي كوايت، لانكم تحصلوا على تنفس يريحكم وما تتضايقوا وما تزعجوا اللي حواليكم. والحلو انه باداه زي كوايت هي بتعمل بطريقه كثير ناعمه، يعني هي بتدفع الفك السفلي للامام، ولكن هيدا الشيء ما بتحسوا فيه ابدا، يعني هي بطريقه ناعمه غير مؤلمه، كل اللي بيعمله انه هو بيوسع المجرى الهواء بالبلعوم، فما بيكون في عنا اهتزاز هيدي الانسجه. نرجع بنقول لكم هي ماده جدا طريه مرنه، بنقدر نحن نحطها بكل سهوله وننظفها كمان بطريقه سهله، مرخص لها من قبل هيئه الغذاء والدواء FDA cleared، وايضا هي ماده غير سامه، ما لها ريحه وما لها طعمه. يعني مجموعه اكثر من رائعه. انا بحب ارجع مره ثانيه اذكركم اذا طلبتوها رح تحصلوا على مثل ما شايفين هون على اداتين، واحده بالحجم الصغير اما الثانيه بالحجم الاكبر، مع البوكس المخصصه لكم لتحتفظوا فيها بعيدا عن الاوساخ والجراثيم. هالمجموعه اذا حبيتوا تحصلوا عليها رقمها 541160، جايتكم ضمن فرصه الاسبوع $63، يعني تصوري $63 فيك تخلصوا من مشكله كثير كبيره كل يوم عم تواجهوها، حتى لو نمتوا بعد الظهر هيك شوي بتواجهوها، في ب $63 بتريحوا حالكم من هالمشكله. لكيفيه الحصول على منتجاتنا الاتصال فينا على الارقام الظاهره قدامكم على الشاشه، زياره موقعنا الالكتروني citrustv.com، وهلا كمان صار عندنا سيترس اب، ففيكم انتم من خلال تليفوناتكم تشوفوا شو في عندنا جديد وتطلبوا منتجاتنا. ابقوا معنا، فقراتنا المتنوعه مكفيه معكم. أعجبكم المنتج؟ اضغط على إضافة في السلة